بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي، أجرنا من النار، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معيد، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان، أجرنا من النار يا مجير. اللهم أشغله عني بفقر لا تجبره، وببلاء لا تستره، وبفاقة لا تسدها، وبسقم لا تعافيه، وذل لا تعزه، وبمسكنة لا تجبرها. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي، أجرنا من النار، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معيد، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان،
أجرنا من النار يا مجير. اللهم أشغله عني بفقر لا تجبره، وببلاء لا تستره، وبفاقة لا تسدها، وبسقم لا تعافيه، وذل لا تعزه، وبمسكنة لا تجبرها. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي، أجرنا من النار، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معيد، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان، أجرنا من النار يا مجير. اللهم أشغله عني بفقر لا تجبره، وببلاء لا تستره، وبفاقة لا تسدها، وبسقم لا تعافيه، وذل لا تعزه، وبمسكنة لا تجبرها.